كل شيء بوقته حلو. دير بالك والله ما اقبل اذا مهم برجي ما تسمعك. شو قصة الورد الأحمر يلي بيجيكي هدية وبتنزليه على ال social media؟ يلا bye bye. يعني ورد عادي، ما انا هستوني قلت لك الناس تحبني حب مرضي، يعني لازم يدسوا لي ورد. من مين هالورد يا ترى؟ كل شيء بوقته حلو، كل شيء بوقته حلو. من البس الخاتم حنزل لكم ال proposal قبل. طيب شو بتحكي لمتابعينك على حياتك العاطفية؟ ها؟ الو الو الو، الصوت ده يقطع. الو، النت عندك، النت بسوريا ضعيف. يلا bye bye. شفناكي كاتبة بهال reel المليان ورود حمر وهدايا إنه الذكر يراقب ال stories أما الرجل فيصنعهم، خبرينا مين هو هالرجل؟ الو، ما بدي اسمعك. طيب على القليل احكي لنا بس عن ال proposal، وين وكيف وامتى؟ هاي مو عندي، لازم تسأل الصهر. مو أنا، يعني ما حسب proposal لنفسي، بس أنا دائما أقولها my dream proposal بباريس. مو إنه أنا مادية أو شيء يا أخي، عادي ممكن يركع على ركبته ويحط لي خاتم بس يعني بنص الشارع، بس أنا يعني من أنا وصغيرة حلمي ال proposal مالتي يكون يم برج إيفل، هيك أحب. عادي يعني إذا هو عنده إحساس يعني خلينا نشوفه. الله كريم، دير بالك والله ما أقبل إذا مو يم برج إيفل، والله ما أقبل.